بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم والذين اتقوا ربهم إلى الله ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة ما شاء الله. الله أكبر. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله الذي
الله بارك الله يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله بارك ما شاء الله واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خيرا كثيرا إن
طعاما ذا غصة وعذابا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح